بعث حضره صاحب الجلاله الملك حمد بن عيسى الخليفه عاهل البلاد المفدى حفظه الله ورعاه برقيه تعزيه الى فخامه الرئيس راول كاسترو رئيس جمهوريه كوبا الصديقه اعرب فيها جلالته عن خالص التعازي والمواساه لفخامته ولشعب كوبا الصديق بوفاة القائد فيدل كاسترو مستذكرا جلالته ببالغ التقدير دور الفقيد في النهضة والتنمية بجمهورية كوبا الصديقة ومواقفه التاريخية الداعمة للقضايا العربية ودفاعه عن الحق في مختلف أنحاء العالم وأعرب عاهل البلاد المفدى حفظه الله عن خالص التمنيات لفخامة الرئيس راؤول كاسترو ولشعب كوبا الصديق بالصبر والسلوان